Bonjour et bonsoir à tous. السلام عليكم، أزول فلاون. جينا نديرو اليوم une autre vidéo ان شاء الله تاع une recette تاع une تشكتشوكا بالفلفله، طوماطيش والبيض وشوية حار. Bon, pour les ingrédients، مقادير، نسحقو فلفله حلو، طرشي والحار، طوماطيش، ملح، زيت، زيت زيتون bien sûr، والبيض. هنايا نشعلو direct، نشوو الفلفل، نشوه برك، ما نديروش في ما نقليوهش في الزيت. Voilà، نخلوهم هكذا يتشواو. هنايا نشعلو، نديرو la tomate تاعنا. هنا la tomate نديروها شوية ما باش ما تنشفش. هنا هنايا نديرو لها الزيت، زيت الزيتون هكذا. نزيدو ملح. C'est une recette simple تاع تشكتشوكا. Donc voilà، شويناهم. الفلفله. نشويهم برك في على النار هكذا، c'est pas la peine la plaque، c'est pas la peine طاجين، rien. هكذا هاي لي هذيك لا اسمها la tomate تاعي راهي تقلي هكذا. دوكا نقشرو فلفله، ماشي obligé تقشر. تقشر facile كي تشويها هكا. نقشروهاش بزاف non plus، normal. كاين اللي يحب ياكلها بالقشر هكا، كاين اللي يحب يقشر. نحلوها هكذا بزاف، هذه هكذا. راهي تشهي هكذا، تدخل الدخان. فلفله جديدة تاع ال marché تاع اليوم. بعد ما قشرناهم، c'est pas obligé نقشروهم بزاف، هاك يبقى شوية يجي بنين. دوكا نكوبيوها. Coupage en longueur. نزيدو الحار. Direct ولا شوية ماشي ولا. تعرفوا تجي واحد التشكتشوكة باش نحكي لكم. ما ياكلش الحار يقدر يديرها غير بالفلفله، ما ديرش الحار. اللي عنده les enfants. ايه، ولا داير صغار ما ديروش الحار. هكذا نديروها دوكا ملح هكذا. هنايا la tomate presque طابت، نرمولها الفلفله هذه. La tomate تاع la saison هذه ماهيش tomate rouge rouge. نخلوها شوية هذيك فلفلات طيب في الطوماطيش، قلنا تاع الطوماطيش. Voilà هذيك الشكشوكه دوكا هنايا كاين اللي يخلوها هكذا، وانا نحب نديرلها البيض. ما نخلطهاش البيض هذه، نخليها هكذا. نزيدو مزيان. راكم علاش لازم تربكوها قبل في هذاك الكاس وحده. Si jamais خسرت، si jamais. Si jamais تاني كتقشور تنحيها كتكسرها باش ما تبقاش دير في الشكشوكه. تقدر تنحيها ت séparer. Parfois نكسرو البيض تطيح معاه شوية قشور. نخلوها طيب وبخي نولو. Donc ها تشوفوا في المقله راهي طابت la تشكتشوكه. تشوفوا زوج بيضات هادوك حطيناهم في الوسط bien هكاك centré البيض تاع البيض. Donc c'est excellent، راح تمد un goût ان شاء الله. الله يبارك ما شاء الله، un goût excellent. Donc دوك نوريكم la présentation du plat. Donc شوفوا خلاص هاد التشكتشوكه تاعنا حطيناها في ال plat. شوفوا كاش هاد الدخان يطلع، vraiment c'est تشهي ال plat هذا، شهي التشكتشوكه. شوفوا زوج بيضات bien décorées bien plat تاعنا، تزيد البنه الله يبارك ما شاء الله. وبالحار هذاك وبالفلفله c'est un goût، يعطيك واحد un goût exquis exquis excellent. Déjà parce que الفلفله هذيك مشوية ماشي مقلية. مشوية ماشي مقلية، دوك البنه تاعها كاع تريح ما تروحش. Donc on va حنا ناكومبانيو هاد ال plat ب les frites. On va rajouter des frites pour accompagner la تشكتشوكه وين راح تعطي un goût excellent. Donc شوفوا ما شاء الله، الله يبارك. شوفوا la décoration تاع ال plat. Donc la تشكتشوكه on l'accompagne avec des frites délicieuses croquantes. تعرفوا بني هاد ال plat صبعتكم تاكلوه، vraiment délicieux الله يبارك ما شاء الله. Donc اقتصادي، plat simple اقتصادي، accessible les petites bourses اللي ما يخلصش بزاف ولا هكاك يقدر يدير هاد ال plat. ما عندوش الوقت بزاف. ثاني قضية السرعة، c'est rapide à préparer. وهو عباكم بلي الدراري صغار يحبوا التشكتشوكه ويحبوا les frites. Donc c'est un plat excellent pour les enfants تانيك، بصح نحاولوا من الحار برك. Donc اللي عجباتو la vidéo يدير j'aime باش تشجعونا باش نديركم d'autres vidéos ان شاء الله de recettes cuisine. Et ما تنساوش بارطاجيو هاد les vidéos مع خواتاتكم، مع صحاباتكم، مع يماكم، مع منا. بارطاجيو باش maximum de femmes يعرفوا بني la chaîne هادي فيها des recettes de cuisine excellentes ويسيو هاد les recettes ما يندموش. Donc cliquez sur j'aime, partagez et abonnez-vous à la chaîne تاعنا. Et je vous dis à la prochaine. Bon appétit, شهية طيبة. تشاو.